السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. لا فيزيك داتاسيون دي سيديمون مارين. هذا التمرين هذا خديته من الامتحان الوطني 2010 الدورة العادية شعبة العلوم الرياضية. لكن كذلك في الفيزياء النووية لا فرق بين العلوم الرياضية والعلوم الفيزيائية، لا فرق، غير أن بالنسبة لإس في تي وجميع لي برونش أو بيان لي زوتر برونش سيونتيفيك أن ما غاديش يكون عندهم فقط غير لا فيزيون ولا فيسيون، الانشطار والاندماج، هادشي اللي ما عندهمش. الانشطار والاندماج غادي يكون عند لي سيونس مات اي لي سيونس فيزيك. فلذلك ما عدا الانشطار والاندماج فجميع الشعب العلميه مشتركين في هذه التمارين هذه. بحال هذا التمرين هذا واخا كاين عندنا في الامتحان الوطني ديال سيونس مات الا انه صلح لنا سيونس فيزيك اس في تي الى غير ذلك من الشعب العلميه. اذا نسمم le thorium 230-90 est utilisé pour dater les coraux et les sédiments marins, car sa concentration à la surface des sédiments qui sont en contact avec l'eau de mer reste constante et elle diminue selon la profondeur dans les sédiments. إذا هذا التمرين هذا كنهضروا على التاريخ، واللي خدينا الآن بنا نديروا له التاريخ هي أو هما لي سيديمون مارين، دوك الرواسب اللي كاين عندنا تحت الماء. واللي وهادو اللي تيكونوا عندنا تحت الماء كيكونوا فيهم لي كورو. لي كورو هما دوك الاحجار المرجانيه. ثم ان خدينا هاد الثوريوم 230 لان لا كونسونطراسيون ديالو تبقى كونستونت الى كان فوق دوك الرواسب، ولكن لا كونسونطراسيون كتنقص حنا كنزيدوا الاعماق، ماشي الاعماق ديال الماء، لا، الاعماق ديال دوك الرواسب. حنا كنزيدوا الاعماق ديال دوك الرواسب ولا كونسونطراسيون كتنقص. علاش؟ لان كتوقع ليها لا ديزانتيغراسيون كيف ما غادي نشوفوا. Premièrement, l'uranium 238-92 dissout de l'eau de mer, donne des atomes de thorium TH230-90 avec émission de X particules de alpha et Y particules de bêta moins. قلينا على ان اليورانيوم 238 كيدوب لينا في الماء ديال البحر، وملي كيدوب شنو كيعطي لنا؟ كيعطي لنا هذا الثوريوم اللي بغينا نديرو به لا داتاسيون 230 90 مع واحد اكس الفا، يعني واحد العدد من الفا اكس ما معروفش، واحد ايغريك بيتا موان، واحد العدد ما معروفش من بيتا موان. 1 écrire l'équation de cette transformation nucléaire en précisant la valeur de x et celle de y. اذا قال لك الان اكتب ليكواسيون ديال لا ترانسفورماسيون ثم نحدو اكس ونحدو يغريك. مزيان. اللي كان عندنا في الاول هو هذا الثوريوم هذا بلوتو اليورانيوم 238. فاش كان عندي هذا اليورانيوم 238 شنو غادي يعطي لنا؟ غادي يعطينا الثوريوم 230. عفوا نعاودها لكم باش بالينا هنا. ثم غادي يعطينا الثوريوم بالاضافه الى واحد العدد اكس من الفا، واحد العدد يغريك من بيتا موان. اذا الان شنو غادي نديرو بالنسبه لهاد ليكواسيون هادي؟ تو سامبلومون غتكون عندنا اليورانيوم 238 92 غتعطي لنا ثوريوم 230 90 زائد اكس فوا الفا زائد يغريك فوا بيتا موان. مزيان. اذا الان باش انا نحدو اكس و يغريك غادي نخدموا لي الواد صودي. قبل ما نخدم لي الواد صودي عارفين ان الفا هي الهيليوم 4 2، وعارفين ان بيتا موان هي ان الكترون او 0 موان 1. اذا للواد صودي شنو تيقول لنا؟ تيقول لنا لوا دو كونسيرفاسيون دو نوكليون. تيقول لك ان هاد 238 غادي تساوي لك 230 زائد 4 ديال مرات اكس زائد 0 في يغريك، ثم ان 92 كتساوي لنا 90 زائد 2 فوا اكس زائد موان 1 فوا يغريك. اذا الان شوفوا كيفاش غادي نديرو نحدو اكس و يغريك. انتبهوا معايا. دونك ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون كيما كتبتها منذ قليل هي هذه. الوغ يورانيوم 238 كتعطينا الثوريوم 230 زائد اكس الفا زائد يغريك بيتا موان، ساشون كو الفا هي نواة الهيليوم 4 2 اي بيتا سي ان الكترون. الوغ اذا غادي نعوض الفا وبيتا بلي بارتيكول ديالهم دابري لي لوا دو صودي. شنو تيكون عندنا؟ لا لوا 1 كما قلنا لوا دو كونسيرفاسيون دو
دو شارج بلوتو دو نو كليون ان 230 كتساوي لنا 238 عفوا هذه كتساوي لنا 230 زائد عاودي 4 اكس زائد 0 في ايكغيك. هنا 0 في ايكغيك غتساوي لنا 0. اذا هاد ليكواسيون هذه غتمكنني باش انني نحدد اكس. ففي هذه الحاله كنلقى ان 4 اكس كتساوي لنا 238 وهذه كنرجع للجهه الاخرى كتولي لنا موان 230 فكتساوي لنا 8. ثم الا بغيت اكس كندير 8 مقسوم على هاد 4 هذه غادي تعطي لنا 2. اذا اكس كنلقاو فيها جوج. بوغ ايكغيك لا لوا 2 لوا دو كونسيرفاسيون دو شارج. هاد اللوا تيقول لنا على ان هاد 92 هذه غتساوي لنا 90 زائد جوج فوا اكس زائد موان 1 فوا ايكغيك. اذا نشوفوا شنو غتعطينا هنا. دونك 92 كتساوي لنا 90 زائد جوج فوا اكس ناقص ايكغيك. مزيان. هنا عندي ناقص ايكغيك غادي نرجعها للجهه اخرى غتولي بوزيتيف هاودي ايكغيك. ثم نحتفظ بهادو هاهما هادو. ثم هاد 92 عندي هنا بوزيتيف غادي نرجعها اخرى تولي لنا نيجاتيف. 90 زائد جوج اكس عفوا اكس قلنا هي جوج دونك جوج اللي هي 4. اذا غندير 90 زائد 4 اللي هي 94 ناقص 92 اللي هي جوج. اذا كنلقاو على ان ايكغيك غتساوي لنا جوج. دونك ليكواسيون جينيرال هي يورانيوم 238 92 كتعطينا الثوريوم 230 90 بالاضافه الى جوج ديال الفا وجوج ديال بيتا موان. دونك سي سا بور لا كيسيون نيميرو 1. La question numéro 1. كما تيبان لكم. On passe maintenant à la question numéro 2. 1-2. On désigne par lambda la constante radioactive de thorium. وفاش تيقول لك constante ça veut dire que ne varie pas. Elle هنا lambda elle ne dépend que de noyau. بمعنى ما غاديش تغير لنا الا الا غيرنا النواة. الا بقينا كنخدموا بنفس النواة فراه reste constante. Donc lambda la constante radioactive de thorium 230. Lambda prime la constante radioactive de l'uranium 238. N de thorium 230 le nombre de noyaux de thorium 230 à l'instant T. N du uranium 238 le nombre de noyaux de l'uranium 238 au même instant T. مزيان. Montrez que le rapport le nombre de thorium 230 على le nombre du uranium 238 reste constante quand le thorium 230 et uranium 238 ont même activité وركز عليها مزيان même activité. فاش تسمع même activité ça veut dire que A ديال اليورانيوم 238 غتساوي لنا A ديال الثوريوم 230 انهم عندهم ميم اكتيفيتي. اذا الا كان عندهم ميم اكتيفيتي مونطري كو على ان هذا لو رابور ريست كونستانت. سي تري فاسيل. نو سافون كو l'activité n en général plutôt petite a en général petite a اما grande a c'est كيف petite a en général égale à l'instant t bien sûr كتساوي لنا lambda fois le nombre à l'instant t. fois le nombre à l'instant t. Ça veut dire quoi? إلا كنت كنخدم على الثوريوم غندير A دو الثوريوم كتساوي لنا لامدا فوا N ديال الثوريوم. إلا كنت كنخدم على اليورانيوم غندير A ديال اليورانيوم كتساوي لنا لامدا بريم لأنها تعطات لنا الفوق ها هو ديال لامدا بريم فوا N ديال اليورانيوم. مزيان. إذا الآن نشوفو. Alors on montre que le rapport reste constante. Si A دو الثوريوم كتساوي لنا A دو يورانيوم. هذا ان شطرت ليا قال لي بين انها كونستانت الا كانوا متساويين. ساشون كو لاكتيفيتي اون جينيرال كتساوي لنا هو دي لامدا كما كتبان لكم لامدا فوا ان. دونك بور الثوريوم اللي هو هذا 230 A دو الثوريوم 230 كتساوي لنا لامدا فوا ان دو الثوريوم 230. اي بور اليورانيوم 238 A de uranium 238 كتساوي لنا lambda prime fois N du uranium 238. Et puisque en même activité, ça veut dire que les deux relations sont égaux. On trouve que lambda كما كتبان لنا ودي lambda fois N du thorium 230 كتساوي لنا lambda prime fois N du uranium 238. ثم كنرجع هذه الجهة الأخرى هذه كترجع الجهة الأخرى
فغتعطينا ان دو الثوريوم 230 مقسوم على ان دو يورانيوم 238 ثم هاد لامدا ترجع لهنايا غتسولنا لامدا بريم على لامدا اي بيسك لامدا اصلا كتسمى لينا كونستونت مادامات كونستونت لامدا اي لامدا بريم سو سون دي كونستونت الوغ لامدا ou bien constante sur constante donne une constante et comme ça on montre que le rapport est constante. Le rapport est constante. Si uranium مع thorium ont même activité. Ça veut dire que uranium 238 et thorium 230. La question suivante. Le noyau de thorium 230 se désintègre en donnant un noyau de radium 226. Écrire l'équation de cette réaction nucléaire en précisant la nature du rayonnement émis. إذا الآن نشوفوا l'équation de désintégration ديال thorium 230. Donc tout simplement شنو غنديرو thorium هاودي كوم سا 230 90 غتعطي لينا الراديوم 226 88. باش انك تعرف شنو هي لا بارتيكول ايمي و بيان لو غاينمون ايمي ايتترا فتو سامبلومون اجي شوف هنايا شوف هاد 90 مع 88 شحال ديال الفرق جوج سي بيان ثم نمشيو لا هنا عندنا 230 226 شحال ديال الفرق سي 4 وشنو هي لا بارتيكول اللي فيها 4 2 تري بيان سي الهيليوم درنا بلس دونك لا بارتيكول ايمي سي الفا وكيفاش انني نجاوب الان شرحتها كيفاش اننا نلقاوها الان كيفاش ممكن ندير الجواب تو سامبلومون كتخدم ليه بلي لوا دو سودي ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون هي هادي دونك الثوريوم 230 90 كيعطي لنا الراديوم 226 88 زائد بارتيكول ازد لوا دو سودي دونك كنديروا ان 230 كما شفنا كتساوي لنا 26 زائد ا فكنلقاو ان ا كتساوي لنا 4 ثم 90 كتساوي لنا 88 زائد زد فكنلقاو على ان زد كتساوي لنا 2 دونك الا كانت ا 4 و زد 2 فغادي نلقاو لا بارتيكول ا زد سي الهيليوم 4 2 سي بيان. Troisièmement, on appelle n de t le nombre de noyaux de thorium 230 qui se trouve dans un échantillon de Corée à l'instant t et n0 le nombre de ces noyaux à t égale à 0. قال لنا غادي ناخذوا على ان هاد n de t هو لو نومبر دو نويو ودابخي يعني باش نزيدو نفهموا مزيان دابخي باردون لا لوا دو ديكرواسونس راديوactive n de t égale n0 exponentielle moins lambda fois t. شنو هي هاد n de t هاد n de t c'est le nombre des noyaux radioactifs qui est non désintégré ثم هاد n0 c'est le nombre initial مزيان c'est le nombre initial دونك خلينا نعتبروا على ان هذا هو لو نومبر ديال الثوريوم 238 بلوتو 230 à l'instant t ثم هاد n0 c'est le nombre initial. Le graphe ci-contre représente l'évolution du rapport n de t sur n0 en fonction de temps. كنلقاو على ان عندنا لو غراف c'est une graphe qui est décroissante selon une fonction exponentielle. منين جبنا هادي عندنا n de t كما كنا شفنا ان كتساوي لنا n0 exponentielle moins lambda t. هاد n0 ترجع لهنا عطاتنا n de t sur n0 égale exponentielle moins lambda t. دونك عاود عندنا forme exponentielle و puisqu'on a le signe moins غتكون عندنا décroissante. C'est bien. Donc à l'aide de ce graphe vérifiez que la demi-vie de thorium 230 est t1 كتساوي لنا 7.5 10 أس 4 سنة. إذا الآن كيفاش نحدوها؟ par définition n à l'instant t1 pardon n à l'instant t1 égale c'est n0 sur 2. Par définition on a le temps t1 c'est le temps nécessaire pour la désintégration de la moitié de l'échantillon. Ça veut dire que n à l'instant t1 كتساوي لنا le nombre initial sur 2. Et puisqu'on a le graphe اللي هو n de t sur n0 alors
هاد ان 0 غادي ترجع لنا هنايا غتولي لنا ان دو تي ان دومي سور ان 0 ايكال ان دومي كيكال 0.5. الا بغينا نحدد الان تي ان دومي كنمشي للوغراف، كنمشي لاكس فيرتيكال اللي هو ديال ان على ان 0 وكنشوف لا فالور ديال 0.5 فين هي، ثم كندير لا بروجيكسيون على لا كورب بي لا بروجيكسيون على لو طون وغادي نلقى تي ان دومي ونشوفوا الان نتاكدوا من لا فالور. نجيو للوغراف كما بين لنا قدامنا، كنلقاو ان كل مربع كبير، كتلاحظوا كل مربع كبير هذا اللي بالاسود اللي هو هذا، انه كيتكون لنا من 10 ديال المربعات الصغار، وكل جوج مربعات كبار كتكافئ لنا 0. عفوا كتكافئ لنا 0.4. دونك هنا عندنا 0.4 هي هذه، ثم هنا 0.8. اذا هذه شحال؟ هذه 0.6. الا بغيت 0.5 فغادي نلقاه هنايا ما بين 0.4 و 0.6. مزيان. نمشيو عاوتاني لو طون. لو طون عندنا كل مربع كبير اولا كل جوج مربعات كبار كما كيبان لنا ب100، وكل مربع كبير فيه 10 د المربعات صغار. اذا جوج مربعات كبار غتكون فيها 20 مربع صغير، و100 الا قسمنا على 20 غتعطي لنا 5، يعني ان كل مربع صغير كيمثل لنا 5. مزيان. اذا الان نجيو نحددو كما قلنا غادي نلقاو هنا 0.5 دونك 0.4 دونك à peu près ici. On va dire donc c'est 1 2 3 4 5 هي هذه 0.5. كندير لا بروجيكسيون على لو غراف اللي هي هذه، دونك هذا لو بوين هذه. دونك هذا لو بوين نشوفوا الان شحال بيننا وبين الزمن. كنلقى مربع كبير اللي هي 10 كما كيبان لكم، ها هو اللي 10. اذا هذه شحال فيها؟ فيها 50، لان قلنا كل مربع صغير ب5 دونك 50. ثم كنجي لهنا شحال هذه؟ 50، ثم حتى هنا 50 كامله، حتى هنا 50، وهذا النصف هذا 25. اذا الا بغيت هذه كامله فتعطينا 50 زائد 25 اللي هي 75. مزيان. ثم كنجي للزمن، كنلقى على ان الزمن هنا كيعطينا ب 10 أس 3. دونك لقينا ان تي ان دومي كتساوي لنا 75 10 أس 3 سنه. ولا بغيت نكتبها كتابه علميه غندير هنا لا فيرغول، ندير هنا لا فيرغول ها هو لي، ثم هذه غتولي لنا 4. دونك سي 7.5 10 à la puissance 4. Bon, c'est la même valeur اللي قالوا لنا ان نديروا لا ديمونستراسيون. دونك الا بغيتي تجاوب في الورقه ديالك كيفاش غدير؟ alors on montre que etc. Pluton ماشي هادي. on vérifie que t1 demi égale à 7.5 10 à la puissance 4 par définition كما قلنا. donc n à l'instant t1 demi sur n0 كتساوي لنا 1 demi هي 0.5 et la valeur de t1 demi est le temps équivalent de n de t sur n0 كتساوي لنا 0.5. d'après le graphe on trouve que t1 demi كتساوي لنا 75 10 أس 3 سنه اللي كتساوي لنا 7.5 10 أس 4 سنه. C'est bien. La question suivante. Ce graphe est utilisé pour dater un sédiment marin. Un échantillon de sédiment de forme cylindrique de hauteur h est prélevé au fond de l'océan. L'analyse d'un fragment 1 pris à la base supérieure de cet échantillon qui est en contact avec l'eau de mer montre qu'il contient ms égale à 20 microgrammes de thorium 230. Un fragment de masse pris à la base inférieure de l'échantillon contient une masse mp كتساوي 1,2 microgramme de thorium 230. شنو بيقول لنا هنايا؟ قال لنا على ان هاد العلماء الخبراء الى غير ذلك مشاو وخداو لنا واحد ليشونتيون سو فورم سيلندريك على هاد الشكل هذا، سو فورم سيلندريك. هذا اللي عندي الفوق كيتسمى لا باز سوبيريور، لا باز سوبيريور، وهذا اللي عندي في التحت كيتسمى باز انفيريور، لا باز انفيريور ديال هاد لو سيلندر.
وهذا لو سيلندر هذا لا اوتور ديالو هو اش، او لا اوتور ديالو هو اش. فاش انهم جاو لهاد لا باز سوبيريور اللي هو هذا اللي ملامس لينا الماء، لقاو على ان ام اس كتساوي لنا 20 ميكروغرام ديال الثوريوم. ثم فاش مشاو لا باز انفيريور اللي كاين بواحد لا بروفوندور اش، لقاو ام بلا بروفوندور اش كتساوي لنا 1.2 ميكروغرام. اذا قال لنا الان on prend comme origine des dates t égale à 0 l'instant où la masse de thorium est m0 égale à ms اللي هي هذه m0 égale ms. donc m0 égale à ms، وهذا ms كما قلنا اللي هي 20 microgrammes. Déterminer en année l'âge de la base inférieure ديال هاد la base هذه de l'échantillon. سي بيان. الان كيفاش غادي نديروا ليها؟ دائما فاش يطلب مني لاج راه غادي يكون عاطي لنا وحده من 4، يا اما غادي يكون عاطي لنا لو نومبر، يا اما غادي يكون عاطي لنا لاكتيفيتي، يا اما غادي يكون عاطي لنا لي ماس، يا اما غادي يكون عاطي لنا لي كونتيتي دو ماتيير. فهاد الحاله كنلاحظ انه عطى لنا لي ماس، دونك ملي انه عطى ليا لي ماس دونك اون بو اوتيليزي ليكواسيون دو بلوتو لا لوا دو ديكرويسونس بلا ماس اللي هي ام دو تي اللي كتساوي لنا ام 0 exponentielle moins lambda exponentielle moins lambda fois t exponentielle moins lambda fois t. إذن حنا بغينا نحددو m je répète, donc m de t égale m0 exponentielle moins lambda fois t. c'est bien. الآن بغينا نحددو t هذا لو طون هذا. ملي بغينا نحددو تي قالوا لينا على ان هاد ام 0 هي ام اس اللي هي هادي لا فالور ديالها، وهاد ام دو تي سا فو دير كو ا لانستون تي ام دو تي هادي غتكون لينا هي ام بي اللي هي ام بي اللي كتساوي لنا اللي كتساوي لنا 1.2 ميكروغرام. دونك سي اون فو ديتيرميني لو طون تو سامبلومون شنو غادي نديرو دو لوكا جينيرال لا غولاسيون جينيرال اللي كنتو شفتو في لو كور اللي هي هادي سي تي ايغال لو لوكاجين ملي الان كنخدم لا ماس غادي نخدم لا ماس ايغال سي 1 سور لامدا فوا ln de m0 sur m à l'instant t, ou bien t égale moins 1 sur lambda ln de m de t sur m0. دونك وحده فيهم. علاش خدينا لا ماس؟ لان لي ماس اللي تعطات لينا، فلذلك خدمنا بلا ماس. لو خدمنا بلي نومبر غادي ندير هنا ان، خدمنا بلاكتيفيتي غندير بيتيت ا، خدمنا بلا كونتيتي دو ماتيير غندير بيتيت ان. alors maintenant comment on peut déterminer ça? alors suivez avec moi. L'âge de la base inférieure de l'échantillon. D'après la loi de décroissance radioactive de la masse, on a m de t égale à m0 exponentielle moins lambda t. Donc exponentielle moins lambda t égale à m de t sur m0. الان كندير لا ديمونستراسيون ديال العلاقه بعدا باش غادي نلقى لو طون. دونك موان لامدا تي كتساوي لنا ln دو ام دو تي سور ام 0. دونك كما كتلاحظوا هنا ان هذه رجعت للجهه من هنا ثم جيت هنا ودرت موان لامدا تي كتساوي لنا الان. علاش؟ لان فعلا حتى هنا خصني ندخل الان، وفاش غندخل الان على هنا غتعطي لنا بار هاد لا ريغل هادي ln دو ليكسبونسيون دو اكس ايكال اكس ف موان لامدا تي. فاش ندخل الان على ليكسبونسيون موان لامدا تي غتنزل موان لامدا تي لتحت. ثم عارفين ان لامدا كتساوي لنا ln دو 2 sur t1 demi، و 1 sur lambda l'inverse كتساوي لنا t1 demi sur ln de 2. donc t égale moins 1 sur lambda ln de m de t sur m0 اللي كتساوي لنا moins t1 demi ln de 2 fois ln de m de t sur m0. dans ce cas on a m de t égale à mp qui égale à 1,2 microgramme, m0 égale à ms qui égale à 20 microgrammes. donc application numérique لان عندنا كلش، عندنا تي ان دومي اللي لقينا هي 7.15 أس 4 الين دو معروف بلا كالكولاتريس، ثم كنوضع لي ماس. دونك تي ان دومي وانا ما نحتاجش انني نحول لهاد لي زونيتي ديال لا ماس، ما نحتاجش انني نحولهم. علاش؟ لان غنجي لهنا وغادي نختزل بهم.
دونك بار ابليكاسيون نوميريك غادي تلقاو هاد لا فالور هادي اللي هي t égale 3,4 10 à la puissance 5 ohm. Donc c'est ça l'âge ديال هاد ce qu'on appelle la base inférieure ديال l'échantillon اللي خدينا. إذا هذا فيما يخص هذا التمرين، مع متمنياتي لكم بالتوفيق، وإلى لقاء آخر مع تمرين آخر. وإن كان أي شيء غير واضح ففي تعليقاتكم نجيب عن الأشياء الغير واضحة بالنسبة لكم.